السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صبحكم الله بالخير جميعا. يا إخواني، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: احرص على ما ينفعك. هذه الوصية من أثمن الوصايا وأنفعها. الناس اليوم كثير منهم ينشغل بغيره، ينشغل بالآخرين، ينشغل بما حوله، ينشغل بما يحدث في العالم وينسى نفسه، مع أن الوصية تقول: احرص على ما ينفعك. هذا الذي ينفعك عند الله سبحانه وتعالى. أنت يوم القيامة مسؤولا عن نفسك فقط، فركز على نفسك، ابني نفسك، اعمل لنفسك، ادخر لنفسك، تقرب إلى الله سبحانه وتعالى، اكسب رضا الله سبحانه وتعالى، أكثر من الذكر وقراءة القرآن والنوافل في الليل والنهار، المحافظة على الصلوات الخمس، قراءة القرآن وصيام النهار وغيرها من العبادات التي تستطيعها. هذه هي التي تنفعك عند الله سبحانه وتعالى، لأن الله جل وعلا يقول: كل امرئ بما كسب رهين. ويقول سبحانه وتعالى: كل نفس بما كسبت رهينة. بما كسبت. أنت لست مسؤولا عن غيرك وعن ما يحدث فيما حولك، أو ما يحدث في الآخرين، أو ما يحدث في العالم. أنت مسؤولا عن نفسك، فلا تنشغل عن نفسك بغيرك، انشغل بنفسك وقربها إلى الله سبحانه وتعالى، واستغفر من ذنوبك، وأكثر من التوبة، وأكثر من الاستغفار، وأكثر من الأعمال الصالحة التي تنفعك عند الله سبحانه وتعالى، حتى إذا جاءك الموت تموت على حسن خاتمة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن طال عمره وحسن عمله، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يخرجنا وإياكم من هذه الدار إلا وقد غفر ذنوبنا وكفر سيئاتنا وقبل أعمالنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه.